السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا أجمل الأخوات، عاملين ايه؟ رجعت لكم بدرس جديد، والمرة دي هنتكلم عن طريق عمل أقوى محفز للذكور اللي عطلانة، اللي فيها مشكلة يا جماعة. حاجة بسيطة خالص ومش غالية، وسعرها أصل سعرها في المتناول، يعني سعرها في المتناول، كبيرها جنيه. اتصدمت صح؟ وهي يا جماعة البرسيم. اللي ما يعرفش البرسيم يا جماعة، برسيم الله اعلم بقى، يعني في دول الخليج اسمه ايه، هو عندنا في مصر اسمه برسيم. دي زرعه بتتزرع يا جماعه، زرعه بتتزرع، اتعمل عليها فحوصات وعلماء، هي والخس والجرجير والكزبره والبقدونس والحاجات دي يا جماعه، فيها حديد بنسبه غريبه جدا. يعني اشد من البنجر نفسه، اشد من الحاجات اللي فيها حديد يا جماعه. الحاجات يعني ايه حديد؟ اي خضار او اي فاكهه بتقطفها تسود، زي الموز، لو قشرت صباع موز وسبته شويه يسود، ده كده فيها حديد يا جماعه. اي حاجه. عشان ما نطولش عليكم يا جماعه ونخش في شرح الموضوع. البرسيم ده عايز تحطه للديكوره كده، اكلوه ما اكلوش مفيش مشكله. اقول لك على طريقه رهيبه. هتجيب البرسيم ده يا جماعه وتقطعه حتت، وتجيب معاه ربطة برسيم. أنا بكلمك على حاجة بسم الله ما شاء الله. البرسيم ده هتجيب معاه ربطة جرجير، وتحطه وتقطعهم حتت صغيرة كده يا جماعة، معلش استحملوا شوية. الموضوع بسيط خالص والله، بس جميل. وتجيب خلاط، خلاط تخلط طماطم، اللي بتعمل فيه تضرب فيه طماطم، فاكهة تضرب فيه أي حاجة، خلط عادي، خلط بيض. وهتحط البرسيم مع شوية مية صغيرين، شوية مية صغيرة عشان إيه؟ يتضرب. اضربه في الخلاط. هو مش هيديك كمية كبيرة، بس اضربه في الخلاط. هقول لحضرتك تعمل بيه ايه لما تضربه في الخلاط. اول حاجة، بعد ما نضربه هناخده نصفيه في مية، نصفيه في المصفى. بعد ما نصفيه، المية اللي هتنزل منه هي دي اللي هنستخدمه. طب فوق المصفى ده، الناشف ده، هنرميه؟ لا مش هنرميه، ده بقى رهيب. اقول لحضرتك الطير بتاعك بياكل بيض بالبقسماط صح؟ هتجيب معلقتين من ده وتحطهم على البيض بالبقسماط وتقلبهم. ما اقولكش، انا بخليك الطائر ياكل البرسيم 100%. لان انت لما بتحط العود برسيم، يعني لما بنجيب عودين نحطهم للبرسيم، البرسيم بيفضل يعمل ايه؟ يمصمص في الميه. الفرد لما بيجي ياكل بيفضل يمصمص في الميه، ما بياكلش بالفايده اللي انت واخد بالك فيها. يعني لما يجي ياكل يفضل يمصمص في عود البرسيم، ما بي ايه ما بي ما بي ما بيبلعوش. فانت كده هتخليه ياكل. فهتحط الناشف ده على ايه؟ هتحطه على على البيض بالبقسماط، والميه دي هتجيب المسق دي يا جماعه، المسق بتاعتنا دي اللي احنا كلنا عارفينها، المسق بتاعت الطير دي. وهتحط فيها شويه بس، تكون معطس الفرد. يعني مثلا احنا بالليل زي دلوقتي، احنا بالليل، فهنجيب هنشيل الميه، ونيجي بقى على بكره الظهر نرجع حاطين له البرسيم ده. انا بتكلم يا جماعه على الديكوره اللي هي مش شغاله، اللي فيها مشاكل. ده يا جماعه زي ما بيقولوا كده فياجرا، محفز يا جماعه. اللي ما يعرفش فايده البرسيم ده يعني ما اقولكش. هو لا مؤاخذه في التعبير، هو اكل حيوانات. ده اكل حيوانات بس يا جماعه رهيب. جربوا الطريقه دي يا جماعه. اي فرد عندك منمل مكسس من الطير اللي هو مش بتاع شغل ده، وفرد بروتة، فيا جماعه هيسخن لك الذكوره. واساسا البرسيم فيه كالسيوم وفيه حديد وفيه بروتينات. ايوه فيه كالسيوم وحديد وبروتينات يا جماعه، بسم الله ما شاء الله. هتشوف خير من البرسيم ده. وهي طريقه بسيطه جدا يا جماعه، وانا حبيت اوضحها للناس، زي ما بتعامل قلت اوريكم يا جماعه. وانا كده نسيت وصلت الدرس. لو عجبك الدرس، لو بنسبه 1% حتى، ايه، تعمل لي اعجاب، عشان اعجابك ليا ده هيشجعني ان انا استمر في اللي انا بقوله دوت. واشوفكم في درس جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.